عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في حلقة جديدة من نوستالجيا جيمر شو. في الحلقة بإذن الله راح نسوي مراجعة حق ثلاثية معروفة ومشهورة، واللي هي ثلاثية كاسلفينيا على جهاز الانيس، وراح نسوي ماراثون مرة واحدة، وراح نبدأ على بركة الله. سلسلة كاسلفينيا من السلاسل المشهورة والمعروفة لدى الكثير جدا من اللاعبين، وهي من السلاسل الأيقونية والتاريخية جانب سلاسل أخرى أمثال فاين فانتسي وسوبر ماريو وسونيك وميتال جير والى آخره. السلسلة عبارة عن ألعاب أكشن 2D. قصة اللعبة باختصار تدور بشكل رئيسي حول عائلة بيلمونت، واللي هدفها القضاء على دراكولا اللي يتم إحيائه كل 100 سنة. القصة في السلسلة عميقة وايد، لكن نحن في الحلقة راح نغطي سلسلة الانيس، وهذه هي الألعاب مثل ما تشوفون، وراح نبدأ فيها بترتيب. بغيت أقول لكم بعد أن سلسلة كاسلفينيا من السلاسل المفضلة، وعشان هالمناسبة أنا راح ألعبها إن شاء الله على انيس ذهبية. هذه تراها مش رسمية، شغل هو، ودك فراسي نشتريها لأن شكلها عجبني، والكنترولر طبعا مثل ما تشوفون لونه ذهبي. وراح نبدأ الحين. كاسلفينيا الجزء الأول. اللحن مال الانترو يخوف الصراحة. المهم، هذه أول لعبة كاسلفينيا على الإطلاق، وصدرت في سنة 1986. انت تلعب سايمون بيلمونت، وسلاح الرئيسي هو الكهرباء، قصدي الصوت. راح نوصف لكم التحكم: زر A للقفز، والزر B للصوت. أما فوق مع الضغط على زر البي فهو حق استخدام الأسلحة الفرعية، وراح نتكلم عنها بعد شوي. هدفك في اللعبة هو تقدم وهزيمة الوحوش والرؤساء اللي يكون في طريقك، وانت لازم تقضي على دراكولا في النهاية. الوحوش في اللعبة هم الوحوش المعروفة في قصص الرعب، عندك الزومبيز والخفافيش والذئاب وغيرهم من الوحوش الأخرى. راح نتكلم عن القدرات والأشياء اللي حصلها السامين باللعبة. أول شيء، شايف هذا الشموع متعقد في كل مكان باللعبة؟ هذا لازم تضربهم وتحصل منهم الأغراض المهمة، وهم سلاح السلسلة اللي في نهايته كرة شوكية، وبعد ما تشلها تقدر تطوره بانك تشل واحد ثاني منه، وبيصير مدى سلاحك اطول وبيكون اقوى. وثاني شيء الاسلحة الفرعية، وهم السكينة الصغيرة، الماء المقدس او الهولي ووتر، الفأس، الكروس، واخيرا الساعة الزمنية. وكل سلاح له وظيفته الخاصة. وتحصل بعد من الشموع الفلوس اللي تزيد من سكورك فقط لا غير، والقنينة اللي تخليك غير مرئي لفترة قصيرة. واخيرا واهم من هذا، القلوب. في قلوب صغيرة وفي قلوب كبيرة، عكس ألعاب المغامرات الأخرى اللي القلوب بالعادة تكون حق تزيد عداد الطاقة. في كاسلفينيا تستخدمها لشيء مختلف، هي تعطيك المجال انك تستخدم الأسلحة الفرعية، وكل ما تستخدم سلاح فرعي عداد القلوب ينقص، وكل سلاح يكلف عدد معين. هذا بالنسبة للشموع. في أشياء تحصلها داخل الجدران أمثال قطعة اللحم، واللي تزود من عداد الطاقة، والأرقام اللاتينية اللي تزيد من ليفلك. بالنسبة للجيم بلاي، بصراحة ما عليه كلام، هو ممتع ومسلي، وتحس بشعور رهيب وانت تضرب الأعداء بالصوت أو السلسلة، والأعداء منوعين إلى حد ما. بالنسبة للجرافيكس، الجرافيكس ممتاز بالنسبة لجهاز الانيس، والبيئات والخلفيات ملونة ومنوعة، والموسيقى في اللعبة ممتازة. بالنسبة للعيوب، أول شيء أتوقع البعض بيعرف شو اللي بقوله الحين. عموما من عيوب اللعبة إنها صعبة بشكل كبير جدا، وهي مش بهالسهولة. الصعوبة راح تبدأ لما توصل مرحلة الثالثة، وفي أعداء جدا مزعجين بيرفعون ضغطك، منهم رؤوس الميدوسا، واللي معروفين إنهم من أكثر الوحوش المزعجة بالسلسلة، خصوصا وقت ظهورهم في المناطق اللي تحتاج حق القفز على المنصات، وضربة واحدة منهم راح ترجعك لوراه، وعادي تطيحك في الحفرة. أخ من رؤوس ميدوسا. شو هذا؟ وفي بعد الغربان اللي يتحركون حركات عشوائية وما تعرف طريقة حركتهم، لازم تلحق تشتلهم قبل ما يطيرون. وفي بعد عندك الأقزام الصغار اللي ينطون بسرعة بشكل مزعج. وأخيرا الفرسان اللي يرمون الفؤوس، لأنه يتطلب 9 ضربات عشان تشتل واحد منهم. وفي جليتش أو خطأ تقني راح ينرفزك، اللي هذا هو
يا الله، ما بغينا. وفوق هذا الضرر اللي يتحصل من الاعداء يزداد تدريجيا لدرجة ان ضربة واحدة منهم نقص منك 4 بارات، يعني عندك بس 7 ضربات لازم تتحملها. اما عن الرؤساء، اول 3 السهلين واللي هم الخفاش الكبير وميدوسا والموميائين. اما بعد هذيل فهم وايد صعبين وهزيمتهم تعجيزية بالنسبة للاعبين العاديين. اصعب رئيس هو ديث، والمصيبة مش بس في صعوبته، المنطقة الأخيرة قبل ما تواجهها هي أسوأ مكان باللعبة بكبرها. أول شيء عندك الفارسين المدرعين مع الفؤوس اللي يفرونها، وثاني شيء رؤوس ميدوسا من جهتين. شفتوا كيف المكان صعب؟ عاد إذا قدرت تنجو بدون ما تنضرب ضربة واحدة أنت تستاهل جائزة نوبل. وفوق هذا راح تواجه ديث اللي هذا بروحه قضية كبيرة، الملاج اللي يطلقها راح تبهدلك، فأنت تحتاج إلى سلاح الكروس، وإذا مت راح ترجع لهالمنطقة، مما يعني أنك راح تصادف هالمنطقة مرة ثانية وتواجه رؤوس ميدوسا مع فارسين. لا حول ولا قوة إلا بالله. المهم بعد عناء طويل غلب ديث، وفي بداية المرحلة الأخيرة راح تواجه الخفافيش الكبيرة وهم نفس أول رئيس. لا تتفلسف وتحاول تشتلهم، حاول تتجاوزهم قد ما تقدر لأنك بتواجه ما هو أخطر من هذيل. بعد ما توصل لنهاية المرحلة راح تواجه دراكولا. في البداية راح تشوفه مزعج لأنك ما بتعرف استراتيجيته. الخطة ببساطة، يوم يختفي ويطلع مرة ثانية انتظر ألين ما يرفع ايده ونط وضرب براسه على طول، نظرا ان نقطة ضعفه هو الراس، واستمر على الخطة. بعدها بيتحول الى وحش كبير اللي شو هذا؟ شكله تمساح على خفاش على ريوله مثل ريول صقر. المهم خطته انك لازم تهاجم الراس على طول وما تعطيه مجال للتنفس، ولازم يكون عندك السلاح الكروس، وكل مرة في لعب فيه واضربه بالصوت مرة واحدة، وانتبه يوم يحاول ينط عليك. المهم انت تغلبه يعبون لي اعداد الطاقة مو بالردي انا قيمتها. عموما النهاية مثل ما تشوفون، قصر ينهدم، وهذا الكريدتس. تخيلوا تقدرون تلعبون لعبة من أول، بس هالمرة بمستوى صعوبة أكبر، في أعداء أكثر بيطلعون لك، وفوق هذا ضربة واحدة بياخذ ربع طاقة كالعادة. المهم خلاص خلينا نوقف. في الختام كاسلفينيا الأولى لعبة جيدة لكنها مش موجهة حق اللاعبين العاديين. إذا أنت محترف وتحب السلسلة توكل على الله. انتظرونا في البارت 2 أو القسم الثاني من مراجعة الثلاثية. راح نراجع كاسلفينيا 2 سايمون كويست وكاسلفينيا 3 دراكولا سكيرس. لا تحاتون راح ننزلهم بسرعة إن شاء الله.